وينك يا بني ادم؟ بسرعة قوم كب كيس الزبالة لانه ريحته خنقت البيت. يلا. ماني قدرة عمي، تعبان ماني قدرة. قوم يا بني ادم، قوم بسرعة جيب اخوك من المدرسة، تاخرت بسرعة. امي قلت لك ماني قدرة اقوم. قوم يا زفت، احسن ما لك بينك هيك، قوم اعمل شيء من اللي قلت لك عليه بسرعة. قوم يا بطيخ، ولك انت صارك بقطك، قوم اعمل شيء اللي قلت لك عليه. ايه حاضر امي، حاضر حاضر. ماشي بسيطة، انا بعرف شلون اجيبك. بسيطة، مو مالك قدرة؟ هلا بنشوف. انا بعرف شلون اجيبك، طول بالك. ها هلا بنشوف. شو هاد؟ مين فصل النت؟ مين فصل النت؟ ممكن افهم مين فصل النت؟ يو حبايب، تليفونك عم جمد كتير وعم بيعمل لك مشاكل. جبت لكم برنامج لإدارة ملفات الهاتف بشكل كتير حلو، برنامج عن جد كتير خرافي. حملوه من اول تعليق مثبت مجانا، وكتبوا لي شو رايكم اذا عرفتوا تستخدموه.